Salam les filles, j'espère راكم bien comme Raya. Je sais que طولت عليكم بزاف باش درت une vidéo parce que j'ai passé une période vraiment difficile. اللي يتبعوني في انستغرام يعرفوا بلي quelques jours avant, c'est-à-dire عند واحد 20 jours, j'ai perdu ma mère. Ma mère الله يرحمها ماتت و c'était difficile باش نعاود نعيش مع في تاعي نورمال بلا يوتيوب وبلا انستغرام. ديجا مع زي نورمال ما قديتش نعاود نحكم روحي من جديد. يا كو كالكو جور لي بديت شويه يقولوا بديت شويه نوالف l'absence de ma mère. هي ماشي نوالف مي شو تقبليها، صدق تقولي فالي كو جاكسبت. هذه هي. واليوم عادة بديت نفيلمي لكم وبديت ندير لكم ياك 2 جور ولا اليوم لو 6 août ماتت هي لو 17 juillet. لو 6 août عاد بديت تولي لا في تاعي نورمال. وهنايا غادي ندير لكم كلكو فيديو، غادي يجيوكم دي فيديو تاع ديميناجمون. غادي ان شاء الله نرحل، وباش نرحل بغيت ندير كلكو توش. صدق لو صالون تاعي بغيت ندير فيه بابي بان، ماشي كاع لي مور، ان سول مور. و لو فايونس تاع لا كوزين تاعي لا كولور ما عجبتنيش، بغيت نجي نبدل لا فايونس مي غادي نغطيها، صدق نكوفريها ببابي اديسيف. تكوري لكم غادي نقرب لكم وتشوفوا. هذا بور لو صدق لو بابي اديسيف تاع كويزين، هذا يندير بور لي كويزين. جور مي ديريه يبان بلا كي دايره هكا دايره فايونس مي ما دايره والو، دايره غير بابي. هذا لو بري تاع لو غولو الواحد فيه 2 متر ينباع 2700 دينار 270. انا شريت ان سول غولو مي جو بونس بلي يخصني، مي انا قلت نسيي ان سول غولو ونشوف شحال خصني من بعد، باسكو ما عرفناش ما حسبناش، ما نسينا باش نشوفوا شحال لا فايونس تاع الكويزين شحال يلقلها من الغولو. حنا ما شفناش، قلنا ندوري واحد وبعد نشوفوا شحال خصنا. دخلنا عند ماغازان، دو ماغازان جي متلسقي، سي دي غران ماغازان جي في كاستور. نورمالمون كاع الناس اللي تسكن فهران يعرفوا بلي في كاستور تلقاي دي ماغازان اللي يبيعوا بابي بان. لو بروميي ماغازان شينا من عنده البابي اديسيف بور لا فايونس تاع لا كويزين، وما لقيناش عنده بابي بان كيما بغينا. لقينا عنده دي موديل شابين مي سي لا هوت غام 800 دينار لو غولو. جاتنا غاليه باسكو تجينا 2400 تجينا بزاف بارابور لو بودجي تاعنا. هذا دوزيام ماغازان عندك كما تشوفوا عنده بليزيور موديل، عنده بليزيور شوا افيك بليزيور بري. انا نوريكم ماشي لو تروازيام، لو دوزيام هو اللي عجبني واللي غادي نديه. لو بري تاعها سي 1950 c'est-à-dire 195 لو غولو. طيحنا باسكو سقسيناهم قال لك لو مور شحال فيه، قلنا فيه 12 متر كاري، كانت تجيكم 3 غولو. c'est-à-dire pour 3 غولو بلاكول تجينا 6000 كيك، ما تجيناش بزاف. وهذا لو غوص هبلني عجبني، كنت نديرها في لاشون تاع بنتي. ومهم عندها لي موديل شابين بزاف، عندها لي موان شير، وعندها تاني موين، وعندها الغالي، وعندها كلاسيك دي فري مازال يبغي لي زونسيان موديل كلاسيك عنده، وعندها دي موديل مودرن، وتاني عندها فاشن صدق بور لي زادو، تاني بور لي جون. مهم عندها كاع لي موديل شابين وسلا بون كاليتي، صدق حاجه شابه. هذه هي بغيت نوري لكم لي موديل، نوري لكم كي غادي نديره في الصالون كي غادي يجي. كي بالكم هما لي بري كي حاط لي بري كاينين 1250 1500 1950، صدق الكيمه تاعنا شينا 1950. لي في هذا هو لو مور اللي قلت لكم اللي غندير فيه لو بابي بان في الصالون. هذا لو بلون، هذا صدق ملي تدخلي الصالون هو اللي يجي اون فاس الباب تاع الصالون. بغيت هكا من عند الباب يجي واحد داخل الصالون يجي اون فاس. الوغ غادي ندير هذا، والاخرين يقعدوا هكا يقعدوا بايدين، صدق ما غاديش نبدلهم لا كولور. في كو لو صون تاعي جاي فيه ارجون
والماب تاعي صدق الدادر تاعي جايين بلون، وكنت نخلي لي زوطخ ميور بلون، وهذاك ندير فيه ارجون بابي بان فيه شويه تاع غري ارجون باش يجي بيان مع لو صالون. هذا هو نوريلكم كي غادي يديره، كي غادي يجي نوريلكم صدق من نكمل كي يجي لو ميور هكا باش تشوفوا علاه بغيت ندير هذاك لو ميور فيه بلون اي ارجون. هنا لي في غادي بريباري لاكول متشريها، هو يعطيك دو، يعطيك وحده هذه ساشي، يعطيك وحده في البو تاع الساشي هذه تخلطيها مع المحامي. هنا درنا نورمالمون 4 لتر تاع محامي مع هذه الساشي. مي راجلي ما داش نيشان 4 لتر، نقص شويه، قال لي باش تجي شويه ثقيله صدق ما تجيش خفيفه. هو قال دير 4 لتر ما صدق ما سخون، ودير هذه الساشي ولقت بيان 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 تسيدي فريمون هذوك صدق هذيك لا بودر ما توليش تبان، تولي كلشي ترونسبارون باسكو هي جايه بلونش، لا بودر بلونش. يقعد يخلط حتى نورمال صدق ما توليش كاينه هذيك لا بودر. الوغ ومن بعد من يخلط بيان يزيد هذاك لو بو، باسكو كان لاكول فيها دو، كاينه هذيك ولو بو، ها هو لو بو يزيد يخلطه معاها وزيد ثاني قعد غير ميكسي قال لي يعطيني بلندر، قلت له لا، قال لي عطيني حاجه نميكسي بها باش فيت، قلت له لا دير غير دار هنا لا مونش تاع فروطوار ودار بها. سي بون لي في هنا دار لو بابي في لو مور، وابخي بدا يجبد بالفروطوار دور عليها لو فيلم اليمونتير، وبدا يجبد هكا الماكسيموم باش ما يقعدش اللير باش يبان ليس. هذه هي c'est-à-dire le but c'est le papier يبان ليس، هذه هي. لي في هذا هو لو ريزولتا فينال تاع لو بابي صايدناه، و جيسبر تكون تاني عجبتكم ليدي وعجبكم لو بابي، وواحد بور شونجي ان بو باش يبدل صدق يدير حاجه هكا زياده في الصالون، حاجه جديده باش تبان شابه. سينون بغيت نقول لكم لي في بلي لو جور اللي شينا لو بابي سي لو ميم جور اللي بلاسينا فيه لو بابي، صدق لابريميدي رحنا درناه وما شداش بزاف وقت، دله جو بونس ماكسيموم بدينا على 3 اور وكملنا vers 5h 5h30.
هذه باش نقول لكم. وهنا بالك ماشي يبان بيان باسكو مانيش سدير لي لامب سي لا لوميير جون، مازال ما ديبلاصيت لي لوستر، مازال ما درت لي لامب تاعي ليد باش من يدير لا لوميير تاع الليد يجو بيان، يبان بيان سدير ديسون، يبان بيان لو بابي. هذه باش نقول لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو اللي فيه، وما تنساوش بيان سور الا عجبتكم ديروا لي جيم وقولوا في كومونتير اش عجبكم. و بور لي نوفيل اللي عجبتهم لا فيديو دخلوا عجبتهم لاشين تاعي، ما تنساوش افون دو سورتير ما تنساوش ابوني على ماشين بور مونكوراجي. وهذا ما كان، نقول لكم تهلاو في رواحكم. على بروشين فيديو ان شاء الله، تاني نوتر فيديو ان شاء الله غادي نديرها لكم توجور في الميم تيم تاع الديكوراسيون تاع الانتيريور. وهذا غادي نديركم او واحد 2 ولا 3 شاك فوا ندير حاجه في داري نوري فيلميكم ونبارطاجي معكم هكا باش واحد يدي لي زيدي ويبان حاجه مليحه. باي باي.